صباح الخير عليكم. صباح المعطر بذكر الله تطمئن القلوب. ربي يفرح قلوبكم، ربي يشفي مرضاكم، ربي يسهل أعمالكم. وعام الخير، عام الدراسي خير عليكم وعلينا أجمعين، آمين يا رب العالمين. وربي يفرجها عليكم وعلينا وعلى الجميع الأمة الإسلامية، اللهم آمين يا رب العالمين. وعليه أفضل الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا مدرسة آدم، جينا شوي احتفال سوا جهال، شكليت ما شكليت وزعوا عليهم، فرحوهم شوي، ألعاب سوا وشوي صور ما صور سوا، وبعدين اكو ألعاب يلعبون شوية، خليناهم يا الجهال يفرحون ونرجع هسه للبيت.